اليوم غندير لكم واحد الوصفه عجيبه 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 بزاف وفعاله، جد فعاله، ديال البرد ديال هاد لا سيزون، بلا ما ياخذ واحد الدواء. والدواء دابا راكم عارفينه ما بقاش كينفع، كتشري السيرويات وتشري شحال ديال لي ميديكامون، داكشي والو، بحال كتخوي الماء في الرمله. دونك انا غادا نوجد لكم دابا واحد الوصفه عجيبه تكون عندكم، ديروها لوليداتكم الكبار والصغار، تكون عندكم دائما في الدار، ما تخطاكمش واعتمدوا عليها بزاف. عندي سكينجبير هنايا غابي، سكينجبير طري ها هو غابي كيف ما كتشوفوا، انا يلا حكيته في الحكاكه. عندي السيترون هنا مرصوات، الحامض بطبيعه الحال راه السيترون راه كيتغسل مزيان، كتنظفيه مزيان وكتقطعيه هكا مرصوات وكتحيدي ليه داك الزريعه ديالو. وعندي العسل ديال الزعتر، ها هو. انا عندي بزاف ديال الانواع ديال العسل، ولكن العسل يكون حر البنات ما منها باس تنقصوا شويه من المصروف ديالكم وتاخذوا شويه العسل حر. كاينين الانواع ديال العسل راه ما غاليينش بزاف. انا عندي كاع الانواع دابا ديال العسل، واختاريت ندير هذا ديال الزعتر حيت كنت باغا ناخذ اي عسل ونزيد فيه الزعتر، ولكن عندي هذا مصوب فيه الزعتر. والزعتر كيف ما كتعرفوا راه مزيان بزاف سميتو الجهاز التنفسي، راه مزيان كيساعد على المنزله ديال البرد. المهم انا غندير لكم واحد الوصفه عجيبه بالزعتر والحامض والسكينجبير. بسم الله على بركه الله، نبداو نديروا القياس اللي بغيتو البنات. انا غنشعل البوط. البنات نتمنىكم هاد الوصفه تجربوها، راه مزيانه بزاف بزاف بزاف. دابا هاد العام ان شاء الله بحول الله كاين البرد وكاينه هاد المنزله صعيبه بزاف، ونتمنى هاد الوصفه توجدوها دابا وتبقاو توجدوها دائما كيف ما كنوجدها انايا. راني وجدت لكم شحال من حاجه حطيتها لكم ان شاء الله. انا صورت كل شيء اليوم وغنبدا نحط لكم هاد الوصفات ان شاء الله بحول الله مع قوته. راه غادي ينفعوكم بزاف البنات باش تفاداو دوك السيروات. راه اصلا السيروات ما كيديروا حتى شي حاجه. دابا انا خديت القياس ديالي ديال العسل، نتوما عينكم ميزانكم شوف شحال بغيتو ديروا ديال العسل. هنا تقريبا عندي ما يعادل الكاس ديال العسل تقريبا. ها نتوما مني دابا انا ما بغيتش نخليه حتى يتكراميليزا حيت غادي يمشي المفعول ديالو. انا غادي نضيف عليه دابا ان شاء الله ها المعلقه الاولى، الثانيه، الثالثه ديال السكينجبير. والسكينجبير الله يرضي عليكم البنات خذوه جديد، راه كاين موجود دابا في الاسواق. انا درت 3 ديال المعالق ديال العسل، شفتوني كيفاش درتهم. وهذه حامضه كلها حامضه بالوسط ديالها حتى القلب ديالها والقشور الرقيوقه. وهذا الحامض راكم عارفين وبزاف لاش كيليق، راكم عارفين لا فيتامين سي شنو لاش كتليق، راه هي اللي مزيانه البنات للبرد. وعودوا وليداتكم على هاد الوصفات الله يرضي عليكم، بلا ما تبقاو تعودون بزاف على الدواء. اللي بدا يكحب تمشيو ديو للطبيب، هذاك الدواء راه الا تعود عليه الجسم صافي. ها هي ان شاء الله، ها هي دابا كطيب وغادي نقصوا عليها واحد شويه ونعاود نرجع لكم ونوريكم الشكل النهائي ديالها. ونتمنى ان شاء الله تعجبكم، واللي عجباتو اكيد يدير ليا لايك الله يرضي عليكم، وما تنساوناش من الدعم ديالكم. السلام عليكم البنات. ودابا شوفوا الشكل النهائي ديال هذا العسل والحامض والسكينجبير. ها هو شو كيولى. كنشدوه كنديروه في واحد القرعه حتى يبرد شويه، نديروه في القرعه وكنبقاو كل مره ناخذوا منه شويه مع الصباح، من الاحسن على الريق. الا خديتوه ما تاخذوش عليه الماء،
خليه واحد نص ساعه هكاك عاد باش تشربوا الماء باش يدير المفعول ديالو. البنات بغيت نقول لكم كان عندي واحد اخر مصوباه، ها هو هذا ديال داك العام، هذا فيه غير العسل وسكينجبير طري، ما كنتش دايره فيه الحامض. ها هو شوفوا كيفاش باقي، انا كنصوبو انا كيبقى ليا العام كامل، بقى ليا غير هاد شويه منه. المهم البنات عافاكم، ما تنساوناش من الدعم ديالكم الى عجبكم الفيديو، وجاوبوني عافاكم. شكرا.